السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. يرفع كرة لودوارو والهدف الأول بيير ليسميلو. ضاعت الأولى والثانية ثابتة. عرضية بالوغون بيزات وهدف تعادل. فولارين بالوغون. The top scorer has found the net again. Fiorentina's defence just disappeared. Nico Gonzalez, that's a better finish. He made that his and powered the header in. There's going solo again. It's exactly the same goal. He's in here and round the keeper. 2-2. Well, Boulaye Dia's done everything right tonight. He's had two chances and he's taken them both. And he has. Same corner, ×3. The match ball belongs to Boulaye Dia. Can Salernitana hold on this time? Into the mix and into the back of the net. Incredible. 3 times behind, 3 times level. El centro es peligroso. Hay servicio arriba, dentro. ¡Gol de Japón! Y toma el hombre del Brighton. En el segundo sector levantaron el centro, apareció sobre la izquierda, castigando de cabeza Vargas. Se tiende, no hay nada que hacer, la bola al fondo. 1 para Japón. Llegando a acercar por allí, metió el servicio desde afuera, el rebate, adentro. Arriba Rafael Santaborre, adentro. ساليرنيتانا في المرمى يا جوا. 1-0 للجراناتا. يبدأون يسجلون يضربون المرمى ويحيى بالراس. ديا في الشباك. بولاي الهداف. بولاي ديا ابن السنغال يسجل الثاني لساليرنيتانا. يزن بينما الكرة تعود من جديد والثالث. خلاص خلصوها ساليرنيتانا بضربة كوليبالي. انهوا المباراة بضربة كوليبالي. خلصوا المباراة. يا لها من كرة ويا لها من ضربة. كوليبالي يحضر في هذا المساء ويؤكد بأنه سيحضر في هدفه الثاني. جزاء ابعاد غير موفق، صاروخية في المرمى. جول هدف اول لصالح نادي بريستون. براد بوتس يضرب بقوة، يسجل على يمين حارس المرمى ويتيح الفرصة لاحتفالات كبيرة في المدرجات في ديبتل ستاديوم من عشاق بريستون. وايتمان على التنفيذ، كرة في المرمى. جول بن وايتمان من جديد، يضرب من بعيد، يضرب بقوة على يسار كريس ماكسويل ويشعل الافراح مجددا في مدرجات ديبتل ستاديوم. هدف ثاني رائع لصالح فريق بريستون نورثن. خطيرة الكرة على الارض في المرمى. توماس كانن الموهوب الشاب
يسجل هدف بريستون الثالث. ثلاثية بيضاء ومدرجات تحتفي وتحتفل عرضي أمام المرمى. أخيرا ينجح جيري ييتس في استثمار واحدة من الكرات العرضية أمام مرمى الحارس فريدي وودمان. هدف الهدف الأول لم يتأخر بالتخصص يا كيليان يا مبابي. جول مبابي، جول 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 جول. عاد مبابي من جديد، عاد كيليان، عاد الذي لا يرحم كيليان مبابي ومواصلة الأهداف الثنائية. يرفع في القائم الثاني ولخطيرة وجول. هدف عن طريق اللاعب إثيوب أخيرا يقلص الفارق. محاولة لمصلحة تورينو. بروفيديل انكسرت الأرقام. تسديدة يا لها من رصاصة، يا لها من تسديدة قوية. إيفان إيليتش يسدد ويدخل المرمى. كرة في اللقطة الماضية يسددها في هيليا مرفوعة وبالراس والهدف الأول جول. يتقدمون يسجلون هنا في اللحظات وخطيرة والثاني جول. عاد من جديد لوكا كوستا، عاد من جديد جازة والثالث جول. دالينجا يسجل ويعلق جراح الكناري. ينام اللمسة من دالينجا والرابع جول. الرابع نعم والثلاثي. أيوب على ذلك دارون جول لفريق كاسبريني في الدقائق القاتلة. هجمة مرتدة خطيرة مميتة انطلقت. تشوفاني ضد موسو وهدف التعادل لكريمونيزي. دانيال تشوفاني يعدل النتيجة. 1-1 بين كريمونيزي واتلانتا في شوط واحدة. إمكانية العرضية لأبوغا. الهدف الثاني لاتلانتا. أول عملية حقيقية لهويلوند والهدف الثاني لاتلانتا. إيدرسون لوكمان الهدف الثالث. يكمل مباراة كارثية أيوب بخطأ فادح يهدي الهدف الثالث لاتلانتا بيرغامو. هدف من لوكمان واعتقد أن المباراة انتهت. السلام عليكم ورحمة الله، أهلا ومرحبا بكم بفيديو جديد. فيديو اليوم يا شباب هيكون مختلف شوية. كان طبعا ردا على سؤال أحد المتابعين، ازاي أعرف المشتركين وأسامي المشتركين ومين المشترك في القناة الخاصة بيا. أولا بتدخل على استوديو اليوتيوب، تدخل طبعا على لوحة المفاتيح، بتنزل كده لآخر الصفحة. لازم تكون من على جهاز الكمبيوتر، ولو حضرتك بتستخدم جهاز أو بتستخدم مثلا هاتف محمول لازم تعمل وضع سطح المكتب او وضع الموقع الالكتروني. تمام، بيحولك طبعا للصفحه زي ما حضرتك شايف كده بالظبط. تنزل لاخر الصفحه ومكتوب عندك المشتركون الجدد او المشاركون الجدد. تمام كده، المشتركون الجدد. اولا يا شباب بتضغط على عرض الكل. عرض الكل بيظهر لك جميع المشتركين اخر 90 يوم. لو انت عاوز تعرف مين اللي اشترك في قناتك اخر 90 يوم ده اللي موجود اخر 90 يوم. لو عاوز تعرف مثلا اخر 28 يوم دول المشتركين اللي اشتركوا في القناة اخر 28 يوم. تقدر تعمل رد للاشتراك بالشكل ده لو انت عاوز تعمل اشتراك للقنوات دي. طبعا بيجيب لك كمان اخر 7 ايام. طبعا مفيش حد اشترك في القناة اخر 7 ايام، ولكن انا متأكد ان في حد اشترك واليوتيوب لسه ما ظهرهاش في الاحصائيات. طبعا ده اخر 365 يوم دول طبعا بالتاريخ كمان، يعني بعرفك بالتاريخ.
هنا في قناة 35,000 مشترك في قناة اللي هي أصلا حوالي 7,000، وفي قنوات طبعا 11,000 وهكذا. طبعا دي قنوات كبيرة. بالتالي يا شباب دي كانت معلومة الفيديو. لو في أي سؤال أو أي استفسار طبعا يا ريت تكتبوا لنا طبعا في قسم التعليقات أسفل هذا الفيديو، بجاوب على كل الأسئلة. ولو في أسئلة تستدعي إن أنا أعمل لها فيديو شرح بعمل فيديو شرح زي ما حضراتكم شايفين. إن شاء الله هنستمر في رفع الفيديوهات في الفترة الأخيرة. عاوز أقول لكم إن كان في تحديث جديد بيمنع طبعا حجب الإعلانات. يعني لو في حد بيوقف الإعلانات أو بيعمل حجب للإعلانات من على موقع معين، اليوتيوب عمل تحديث جديد علشان خاطر الموضوع ده، يعني حاجة في صالح طبعا كل منشئ المحتوى على اليوتيوب. مشاهدينا الكرام، في نهاية الفيديو بشكركم جدا على المشاهدة. شكرا مرة تانية، والسلام عليكم ورحمة الله.